ما هو يأتي من دماج. إيش دماج؟ ماذا فيها يعني؟ كل من جاءها ولا مر عليها صار سنيا سلفيا. في عهد مقبل ما كانت كذلك، كان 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 في عهد مقبل ما كانت كذلك. تكون في عهد هذا كذلك. نحن كنا إذا جاءنا رجل في أيام الشيخ مقبل من دماج نوعا ما لا نسيء الظن فيه، لأننا نعرف موقف الشيخ رحمه الله سابقا من بلد التوحيد والسنة وبلادنا هذه. صحيح؟ نعم. ومواقفه رحمه الله تلك التي ما كانت تسر سنيا، وما كان يوافقه عليها أحد من العلماء، لا الشيخ بن باز ولا ابن عثيمين ولا ربيع ولا غيرهم. صحيح؟ نعم. سبه وشتمه على بلد التوحيد وللملك فهد رحمه الله وغيرهم. رجل صالح تاب قبل أن يموت بشهرين، رجل صالح تاب قبل أن يموت بشهرين، رجل صالح تاب قبل أن يموت بشهرين، رجل صالح تاب قبل أن يموت بشهرين. ولذلك ما كل من جاءنا كان من دماجنا على أنه سني. كلهم قد نحن نظن أن الناس هكذا أفكارها، متأثرة بشيخها أنهم خوارج في هذا الفكر، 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 متأثرة بشيخها أنهم خوارج في هذا الفكر. في ذاك العهد نحن ما أحسننا الظن بكل من جاء، ولا أسأنا الظن بكل من جاء، نتوقف في أمره، ما ندري إيش يكون. الآن في هذا العصر يبغانا نثق بكل من خرج من تلك الدار، وفي هذه السفاهات وفي هذا الحمق والتكالب على مشايخ أهل السنة وسب الشيخ عبيد وكل وشيخ اليمن وصابي وما أدري من. إيش الكلام الفارغ هذا؟ ورد فيه قولكم عن الشيخ مقبل. قلتم ومواقفه رحمه الله تلك التي ما كان تصر سنيا، فما كان يوافقه عليه أحد من العلماء، لا الشيخ بن باز ولا ابن عثيمين ولا ربيع ولا غيرهم. صحيح؟ سبه وشتمه على بلد التوحيد وللملك فهد رحمه الله وغيره. رجل صالح تاب قبل أن يموت بشهرين. ولذلك ما كل من جاءنا كان من دماج على أنه سني كلهم. قد نظن أن الناس هكذا أفكارهم، متأثرة بشيخها أنهم خوارج في هذا الفكر. في ذلك العهد ما أحسن الظن بكل من جاء، ولا أسأنا ظن بكل من جاء، نتوقف في أمره. نرجو التوضيح حفظكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، معلوم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد أرسله الله جل وعلا رحمة للعالمين، بعثه الله جل وعلا بشيرا ونذيرا، بشيرا لمن آمن به ونذيرا لمن صد عنه وعن سنته. وما مات عليه الصلاة والسلام إلا وقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتحمل هذا الدين عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، منه أصحابه الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، فقاموا بتبليغ هذا الدين لمن بعدهم وحملوه بأمانة تامة مع إخلاص لله جل وعلا فيما بلغوه وأدوه، وتحمله عنهم التابعون وأئمة الهدى فنقلوه إلى من بعدهم. وهكذا حمل هذا الدين وهذه السنة التي جاء بها النبي صلى الله عليه وآله وسلم على مر الأزمان رجال أمناء صادقين، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فتوالت القرون وفيها من يبين الحق للخلق ويظهر السنة ويوضحها ويذب عنها ويدحض الشبه،
فهذا الإمام أحمد، وهذا الإمام ابن تيمية، وتلميذه ابن القيم، وهذا الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، وغيرهم من أبنائه وأحفاده إلى أيامنا هذه. فقام بهذه الدعوة جمع من العلماء الأجلاء الناصحين الصادقين، نحسبهم كذلك ولا نزكي على الله أحدا. وكان من هؤلاء العلماء الصالحين الصادقين الناصحين الصادعين بالحق بصدق، نعم، هو الشيخ العلامة الإمام مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله وغفر له. فقد قام بحق في دعوة الناس وبيان السنة لهم في تلك الديار، عن الديار اليمنية، وتأثر به خلق كثير لا يحصون هنا في بلده هناك وفي غير هذا البلد أيضا. ولا يفهم من هذه الكلمة التي ذكرت أبدا اعتقادنا لها أو تصديقنا إياها